عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا أنبئكم، ألا أخبركم بدرجة أفضل من الصلاة والصيام والصدقة. المقصود هنا صلاة النافلة، بدليل آخر الحديث: والصدقة، صدقة نافلة. الزكاة فريضة لكن الصدقة نافلة، فجاءت الصدقة ومعها الصلاة والصيام. إذن الصلاة نافلة، الصيام النافلة، كما أن الصدقة نافلة. قالوا: بلى، أخبرنا يا رسول الله، ما هو الشيء هذا أفضل من الصلاة النافلة والصيام والصدقة؟ بلى، أخبرنا يا رسول الله. قال: صلاح ذات البين، يعني الصلاح ذات البين، إصلاح الخصومات، وخاصة بين الأرحام وبين المسلمين، فيه هجر بين مسلمين، فالإصلاح بينهما هذا فضله عظيم، أجره عظيم، أفضل من الصلاة والصيام والصدقة. وفساد ذات البين هي الحالقة، هذا ضد الأولى. من الناس هكذا خلقه، هكذا يفسد بين الناس بالنميمة وبالغيبة، ويفرق بين الناس وبين الأحباب وبين الأرحام وبين الأصدقاء، لا يتصل بأخلاق الإسلام. فإذا حصل فساد ذات البين، الإفساد بين الأرحام، بين علاقات المسلمين بينهم وبعض، بين بعضهم وبعض، يفرق بين المسلمين، فهذا فيه فساد للدين، فيه كما جاء في الحديث الحالقة. الحالقة يعني تحلق الدين، فسرها حديث آخر: حالقة، فساد ذات البين هي الحالقة. حالقة يعني تحلق الدين، تهلك الدين بين